قانونية. على اساس طولة شارب، والله اكو نسوان مهزومه، خاب تخسى ويخسى شاربك. لا ست المهزومه زينب، باربيل؟ ست يا ولا زينب. انا عندي شغل واشتغل وشهادتي أكو شغلة إذا وطولك فيها وطول أو عشيرتك ست وياك. زينب اطلع صوت. خلاص. والله العظيم خلاص. كذاب، خلاص. كذاب وباطل، وعندك فتوى من هذا صاحبك هذا التافه اللي لا مثلك. دي كافي عمي، صرنا نستحي أستاذ خالد، منكم. خلاص. والله العظيم أرجع لك صرنا ست نستحي زينب. نقول انه احنا ننتمي لكم. ست زينب. دوست الذيل هاي شلون طلع ست زينب، صوتك؟ ست زينب راح شو ارجع رأيك؟ لك. على هاي داسه أستاذ خالد. وبيها ذيلك انت يا استاذ كلب. خالد. الصراخ على اثر على قدر الوجع. طبعا أستاذ خالد. قهرتني، دم العراقية يقهرني يا بلا غيره، دم العراقيات انا انهار علي يا بلا ناموس، يا ناموسز يا بلا غيره، يلي جاي زينب. التاجر الدم بنيه زينب. بالبيت، زينب. كان زينب. استحيت ما خفت من الله، باكر الله خلاص يبتليك خلاص فيها. لا خلاص زينب. خلاص اقطع الصوت شباب. منبوذه من زينب. المجتمع. خلوا لي بس شو أسوي؟ دكتور رائد اقطع الصوت، خلوا لي ست بس زينب. رائد. دكتور رائد خلي فعليا هسه مثلا لا سامح الله هاي الحادثة تتكرر مرة اخرى، تمام لو لا؟ شلون وتكررت اليوم، مو تمام لو لا؟ مو متكررة بصلاح الدين، تمام لو لا؟ شلون احنا ممكن نتعامل مع هذه الحوادث؟ اكو ازمة ثقة.